سر الوجود، سأظل أكتب الأخيلة، أراقصها، أدورها في فرجار الزمن المفتوح، أتلذذ بسر الوجود، بمعاني الطيران، أعلق أرجوحتي في عنق السماء، أعد نجومها لؤلؤة لؤلؤة، أقطف كوكبا أرجوانيا من غيمة شاردة، أعصر نبيذه بكفي حتى تفيض عروقي وتنبت على ضفاف مسامي دوالي العنب، وإن صرخت بي الأسئلة أناغيها، أهدهد لها لتغفو على كتف الأجوبة بسلام، وأظل أنا كونك، قمرك وشمسك، حب بلا قاعدة بلا تفسير، صوت لصمتك، صدى لنبضك، طيف يعوم في مخيلتك، أرسم طفولتي فيك، أغرق وقارك بحماقة حلمي، وأغرق معك، ولربما تنتهي الكلمات فينا إلى منحدر الجنون، ينصهر جسدي في وهج جسدك، ينبعث من مسامك عطري، ولربما تنبت في روحي خلاياك، وينجب الحب منا حمامة بيضاء.